فطاير أو معجنات بالدجاج والجبن، داخلها كريمي و cheesy وعجينتها هشة وطرية من جوة و crispy من برا. أنصحكم تجربوها لأن يفوتكم mix النكهات. للعجينة نحتاج طحين، خميرة، شكر وملح و mix بهارات وأعشاب مكتوبة أسفل الفيديو، وعجنتها بلبن ومي دافي وشوية من الزيت وتركتها تختمر مدة ساعة كاملة بمكان دافي. وللحشوة نحتاج شوية من الزبد وصدور دجاج مقطعة ناعم، والبهارات هي بصل وثوم powder، بابريكا، روزماري وزعتر أخضر وملح وفلفل. وقبل ما أطفيها ضفت شوية من المايونيز وشوية من الجبنة الكريمي. ولتغطية القطع نحتاج جبن بارميجان و mix البهارات وشوية من فتات الخبز. العجينة ورا ما اختمرت قطعتها وتركتها ترتاح مدة نص ساعة إضافية. فتحتها وخليت بيها الأجبان والحشوة، ممكن تخلون أي نوع جبن انتو تحبوه، وقفلتها، بيضتها ولوثتها بالجبن والبهارات اللي حضرتهم. والفرن محمي مسبقا على درجة حرارة 200 شويتهم وياخذون تقريبا مدة ربع ساعة. وبس، بالعافية.